السلام عليكم خوتي العزاز، كبقيتو مزيانين؟ لاباس عليكم؟ كبقيتو مع الصحيحة؟ اش اخباركم؟ اش اخبار وليداتكم؟ عواشركم مبروكه بالصحة والسلامة وبشي رزيق ان شاء الله يا ربي. الله يدخل علينا هذا الشهر المبارك السعيد بالصحة والسلامة وبالفرح، ويسهل علينا ربي الحبيب بشي رزيق ويفرح كل واحد باش كيتمنى. خوتي العزاز اللي كيتمنى شي حاجة الله يجعل سيدي ربي يفرحو بها ويرزقو داكشي اللي كيتمنى يا ربي يا الحبيب. وكنسلم على خوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، جزائريين، تونس، مصر، ليبيا، جميع الدول العربية خوتي العزاز. ايوا هاد النهار اخوتي راني جيت نشارك معكم واحد الروتين خفيف ظريف، روتين ديال الحداقه والنشاط. راكم عارفين اخوتي العزاز العواشر هادي. ايوا خصنا دابا نخملو حويجه بحويجه، الا نضنا باش نخملو الدار كلها اخوتي راه حنا ما نقدوش في نهار واحد. راكم عارفين اخوتي العزاز مع الوليدات، مع انا هاد النهار اخوتي العزاز راه كان باقي لي الغدا، راني ما طيبتش الغدا اخوتي، عجبت غير الخبيز ما شاركتهاش معاكم اخوتي العزاز. ايوا دخلت نخمل البيت، بيت النعاس ديالي دخلت نخمل اخوتي كما كتشوفوا. مع شحال هذا اخوتي ما خملت. هاد الخديديات اخوتي العزاز حيدتهم نصبنهم الصراحة. الله اخوتي راه ما عنديش طوبل ديال الخدادي، والله ما عندي، عاد كنقول سهل الله سهل سيدي ربي الحبيب ونشري شي جوج ولا فاش نبقى نبدل. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. راني ضربت واحد النفضه اخوتي لداك الناموسيه، والله القسم ضربت لها واحد المسحة، داك ال coiffeuse، داك المراية ديال البلاكار، برات فيهم الغدايد هاد النهار والله القسم اخوتي المشاهدين. قلت اخوتي العزاز كل نهار نحيد عليا حاجة، هاد النهار حيدت عليا البيت، وغدا كنت عواله اخوتي غنسيق ونصب الحصاير في السطح، ونسيت بلا غدا الجمعة والله القسم الا نسيت. تفكرني غير ولدي دابا عاد قال لي ماما غدا واش غديري لنا سكسو، قلت له على شنو غدا، قال لي راه غدا الجمعة، قلت له انا غدا كنت عواله غنصبن، نسيت الجمعة اخوتي العزاز والله القسم الا نسيت. ايوا دابا منين غدا الجمعة اخوتي راه ما بقى لي تصبين، كما كنعرفوا كيقول لك تصبين نهار الجمعة ما مزيانش. يعني الجمعة اخوتي غير الصلاة والعبادة والصداقة، اللي عنده شي والدين كيتصدق عليهم نهار ديال الجمعة. وانا خوتي العزاز راني اي حاجة درتها خوتي العزاز راني غنشاركها معاكم، راني ما نخبي عليكم حتى شي حاجة خوتي مزيانه. وانا كنتمنى خوتي نشارك معكم غير الحاجة المزيانه، غير الحاجة اللي كتفرح القلب وتفرح الخاطر. ولكن اخوتي العزاز داكشي مع الظروف واللي قدرها عليا الله وقسمها عليا الله راني نشاركها مع خوتي، ما نخبي عليكم حتى شي حاجة. ايوا بالنسبة خوتي للعواشر بصراحة الله مولفه كندير سلو هاد العام ما درتوش اخوتي العزاز والله ما درتو وما كنظنش غنديرو، ولكن الا جاب الله تيسير سهل ربي الحبيب راني الا كتاب ودرتو راني نشاركو مع خوتي العزاز ان شاء الله الرحمن الرحيم يا ربي. هنا خوتي عندي ديك ال coiffeuse مهرس، هرسو المجوره، الدراري صغار راكم عارفين كيحلوا ما كيحاولوش وعاودوا في السدان ما كيحاولوش، والله القسم الا كلهم اخوتي تهرسوا. عاد كنقول سهل سيدي ربي ونجيب لهم داك الحديدات هكا باش كيدخلوا ويخرجوا ويصوبهم، غير مول الدار هو اللي يركبهم، بلا ما نحتاج نجيب لهم معلم لا والو، اصلا راه فايتين مصوبين وهكاك اخوتي والدراري بسلامتهم ما كيحاولوش. ايوا اخوتي الله يجعل ربي الحبيب يحفظ لي وليداتي ويخليهم لي، ولا عنده شي وليدات الله يجعل ربي يحفظهم له ويخليهم له ويرزقهم فيهم الذرية الصالحة ويفرحهم ربي بداكشي اللي كيتمناو يشوفوه في وليداتهم ان شاء الله. واللي عندها ما عندهاش مسكينه كنطلب الله ونترجاه في هذا الشهر المبارك السعيد اخوتي وفي هاد العواشر، الله يجعل سيدي ربي الحبيب يفرح قلبها بداكشي اللي كتمنى، واخا غير وليد ولا بنيته والله القسم اخوتي الا كيعمروا الدار كيونسوا كيطيروا الهم على القلب، واخا فيهم صداع وفيهم، ولكن راهم نعمه من عند الله سبحانه وتعالى. اللهم لك الحمد عليهم اخوتي. انا بعدا كنحمد الله ونشكره على وليداتي الصراحة الله. هنا راني هزيت ولدي الصغير وكنبوس فيه ونعنق اخوتي العزاز، كما كنقولوا قرد العش عزيز وكيتكتك في الخاطر اخوتي العزاز والله القاسه. اي والله يجعل ربي يحفظ لي وليدي ويسترو. واخا مسكين ما عنده الصحة، بصراحة الصحيحة ديالو مغشوشه، ولكن اللهم لك الحمد على اي حاجة اللي جات من عند الله. خوتي العزاز كلها مرحبا بيها، هادشي اللي غيقول الانسان. وهنا خوتي العزاز راني دخلت كنطوي واحد الحويجات، كانوا عندي خوتي مصبنين من البارح. ايوا نهار خملت البيت قلت انا نطويهم نحيدهم عليا. ايوا هذا ما كان اخوتي العزاز، ونتمنى من الله اخوتي العزاز نكون خفيفة ظريفة على قلبكم، ويعجبكم اخوتي هاد الفيديوهات، ويعجبكم المحتوى ديالي. كنتمنىكم اخوتي تشجعوني وتعاونوني على هاد القناة، الله يجعل ربي يسهل عليكم ويحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم اخوتي العزاز. وراه ربي الحبيب سبحانه وتعالى هو كل شيء، وانتم من بعد الله بكم اخوتي، نتوما اللي كطلعوا لنا المشاهدة، نتوما راه بكم اخوتي من بعد الله. اي حاجة كتكون شحال من واحد اخوتي العزاز فرحتوه ووصلتوه لداكشي اللي كيتمناه ولداكشي اللي كيبغي. وربي الحبيب اخوتي العزاز راه ملي كيبغي يسهل على شي واحد راه كيرسل له واحد العبد هو اللي كيكون سبب. وكنتمنىكم اخوتي الحباب توقفوا معايا وتشجعوني، وما تنساونيش اخوتي من j'aime وفعلوا الجرس باش اي فيديو حطيته اخوتي يوصل لكم. شكون فيكم اخوتي دارت شباكيه، شكون دارت سلو؟ حنا كنعرفوا هاد الشهر المبارك السعيد كيجيب رزقو بخيرو والشهيوات. الصراحة الله احسن شهر في السنة كاملة، حتى العيد الكبير اخوتي زوين ولكن ماشي بحال رمضان. الصراحة الله كيكونوا فيه الشهيوات، كيكون فيه التبراع، كتكون فيه الفرحة في الصراحة الله، حتى في الصلاة، حتى في قرايه القران، حتى في بزاف ديال الحوايج. ونطلبوا ربي الحبيب اخوتي يقبل منا صالح الاعمال ويثبتنا على الطاعة والعبادة يا ربي الحبيب. هادشي اللي كنتمناو من الله اخوتي العزاز. دابا راه باقي رمضان شي 14 ولا 13 يوم، والله اخوتي العزاز قسما بالله مازال ما درت حتى حاجة. يلا هاد النهار اخوتي اللي راني خملت فيه هاد البيت، ولكن خملته وجففته ساليت منه بمرة، ما بقاش غنولي ندخل له التخمال ولا شي حاجة. ايوا دابا دوز الجمعة ان شاء الله يا ربي الحبيب، ونشارك مع خوتي العزاز اي حاجة درتها راني غنشاركها معكم، ما غنخبي عليكم حتى حاجة خوتي. وانا الحبيب ديالي جا كيطلع على التليفون، يا ربي لما تحفظو وتسترو. كيشوف التليفون اخوتي العزاز خصو يهزو. نطلبوا الله اخوتي العزاز هاد الخضرة شوية طيح ترخاص، راه والله القسم الدرويش مسكين الا غاياكل الدقة حق الله العظيم. وكما كنعرفوا اخوتي العزاز رمضان راه رمضان هو الصيار اخوتي العزاز كيكون فيه بزاف، الانسان كيتشهى هادي كتشهى هادي. دابا غير البصله اخوتي واصله 160، بطاطا.